أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء ومن दोबारा से पढ़े पारा नंबर 3 सूरह बकरा। ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل من الأغنياء من التعفف. يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لا يخلقون ذبابا. दोबारा से पढ़ें। يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. الله يصطفي من الملك ضعف الطالب والمطلوب. ضعف الطالب والمطلوب.
तर्जुमा पढ़ा है, सूरह हज है, उसका आखिरी रुकू है। मा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही ما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله إذ قالوا ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع عليم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى